Compteur électricité ولش. قرية شندقوم الثورية، احنا عندنا عدة انشغالات. أول حاجة عندنا الآخر المستوصف وين يعالجوا الناس، عندنا التدفئة المركزية ما كانش، الماء ما كانش. عندنا ثاني المجمع المائي هنا تاع شندقوم راهو حابس، راهو مردوم دشن وزير الفلاحة، راهو الماء ما كانش، ما يمدش للآخر. كاين مستثمرات فلاحية راهي محروقة، ذاك راهي ما كانش، على كل حال ما يلحقهاش الماء. عندنا حاجة واحدة أخرى ثاني، الفرع البلدي شندقومة راهو كيف راهو ما يخدمش. نطلبوا من السلطات يديروا لنا لهنا barrage سد كبير باش نشربوا نخدموا الجر. انا راني ابن مجاهد، راني عندي 250 شجرة حبه الملوك جبتها من الغرب، والله غير شات. عندي سلطة جيت نعاودها قالوا لي لازم دير كواغط تدعيم. انا ما عنديش، انا خدمت جنان، تروح معايا تروح جنان نتاعي انا تشوف، فهمت. نحبوا من السلطات يعاونونا يديروا لنا سد كبير، الناس كل الناس كاملة هم بطال ما يخدموش مساكن ما يشوفوا. عندنا الطريق اللي يربط ما بين الطريق المعلوم طامزة إلى طريق شندقومة. جا السيد الوالي ومشى عليه وعطانا كلمة الحق هذاك، قال راه حتى نجي طريق السرير، قالوا لنا حتى نجي السوارد. لا منطقة شندقومة احنا نعاود من électricité راهو يتكب علينا الشتا، احنا نفوتوها في الظلمة. النقل المدرسي درك من نهار دار النقل المدرسي احنا نعانيو من النقل المدرسي، يجي نهار في السمانة راهو ما كانش النقل المدرسي من شندقومة لتامزة ما كانش النقل المدرسي. الولاد كل يوم يقرا نهار البيل تيجيب 5. ما نحبوا الطبيب، نطلبوا الطبيب يجي هنا، الطبيب نهار في السمانة يداوي، وحنا ما عندناش باش نكريو الطاكسي منا الخنشله ب 100,000. العباد راهو يعلم بهم ربي 100,000 وعن بال. الماتيكو تاع الولاد باش يلعب ما كانش والو، يقرا يخرج يروح ما يلقى وين يروح، حتى القراية تروح ما كانش. الاناره العمومية رانا هنا كي تغرب الشمس راهي ظلمه ما تشوف حتى حي.